السلام عليكم. أنا عدي صدام حسين، من مواليد مدينة بغداد في 18/6/1964، وأنا الابن الأكبر للزعيم العربي صدام حسين رئيس جمهورية العراق. وقت ولادتي كان أبي صدام في بداية مشواره مع حزب البعث العراقي، وبعد أقل من عام تم سجن أبي وخالي خير الله في قضية لا أتذكرها حاليا. ابتعد أبي عني تقريبا عام أو أكثر قليلا، وبعدها خرج هو وخالي في وقت واحد. وفي خلال فترة سجن أبي كنت مقيما مع أمي لا أفارقها أبدا، وتعبت أمي لعدم تواجد أبي صدام معنا لضيق العيش. ولما خرج أبي من السجن كان سعيدا بوجودي لبعض الوقت، ولكنه تركني مهملا مع أمي وذهب لتحقيق طموحه في أن يكون رئيسا لدولة العراق. وفي سبيل هذا الهدف كان أبي عنده استعداد لعمل أي شيء من القتل والتعذيب والترهيب في مقابل الجلوس على كرسي الرئاسة. وأمي سيدة مسكينة تحب أبي، وهو ابن عمتها وهي حاصلة على قسط قليل من التعليم. أما خالي فمعروف عنه سلوكياته المنحرفة والمتردية. فأنا نشأت في بيئة فاسدة، لم أجد من يعلمني الصح من الخطأ ويعرفني الحق من الباطل ولا حتى الحلال والحرام. وكنت أشاهد أبي وأنا صغيرا وهو يهاجم الشيوعيين الذين توغلوا في العراق ويقوم بالتعذيب أو حتى بالقتل، فتبلدت مشاعري واعتادت نفسي على العنف. وعندما جاء وقت التعليم وأصبح لابد من دخولي إلى المدرسة، كان أبي صدام وصل لمركز قيادي كبير في حزب البعث العراقي، وأصبح اسمه معروفا لدى الجميع، ومعروف عنه العنف وأشياء أخرى تخيف أي إنسان عادي. وانتقلت من الابتدائي إلى الإعدادي ثم إلى الثانوي، وطبعا كنت أحصل على أعلى الدرجات، وكان المدرسين العراقيين أو الوافدين حتى يعطونني هذه الدرجات خوفا من أبي وليس لأني أستحقها. عندما وصلت إلى نهاية المرحلة الثانوية كان أبي رئيسا لدولة العراق، وكان لابد من اختيار أحسن الكليات للابن الأكبر لرئيس البلاد، واخترت كلية الطب وذهبت إليها لمدة 3 أيام لا أكثر وتركتها لأني لم أتحمل رائحة الجثث. سألني أبي ماذا تريد من الكليات؟ فأنا اخترت كلية الهندسة. لا أحد يسأل ويقول كيف أنتقل من طب إلى هندسة، والذي يحاول أن يسأل فالإجابة هي أنا عدي ابن صدام حسين رئيس العراق. وكالعادة كنت أنجح كل عام بتفوق، ولابد أن أكون أول الدفعة من البداية وحتى التخرج من كلية هندسة جامعة بغداد. وهنا لابد أن أشير إلى أن أساتذة الجامعة في بغداد هم أساتذة شرفاء وليسوا عديمي الشرف علشان يقوموا بإعطائي هذه المكانة العلمية التي لا أستحقها، وإنما هم مواطنين يريدون العيش وتربية أبنائهم، لأن البديل عن رفض أي طلب لي هو السجن أو التعذيب أو الموت. وبعد حصول على بكالوريوس هندسة طلبت أن يقوموا بإعطاء الماجستير والدكتوراه، وحصلت عليهم في عدد من السنوات أقل من عدد الأصابع في كف اليد الواحدة. وهكذا كلما كنت أشاهد أبي وكيف يدير أمور دولة العراق، وهي دولة بها العديد من الطوائف والديانات، وكيف يتعامل معهم بالقوة، ومن لا ينصاع لأوامر أبي كان مصيره الحكم عليه والسجن في سجن أبو غريب. بعد حصولي على الدكتوراه التي لا أفهم فيها سطر واحد قالت أمي لابد يا عدي من الزواج. وقلت لها يا أمي أنا موافق، اختاري يا أمي أنت وأنا موافق على اختيارك. وقبل موضوع الزواج عايز أكلمكم عن سلوكياتي. فأنا أدمنت جميع المكيفات، من خمور زي كونياك، ويسكي، فودكا روسي، عرق عراقي، حشيش، أفيون، هيروين، برشام، وأي شيء يذهب العقل بجانب رغبتي في النساء. فأي فتاة أو سيدة تعجبني كانت لابد من الاستجابة لي سواء برضاها أو رغما عنها. وقع أبي وأمي في مشكلة اختيار عروسة من أجل الزواج منها، فالكل في العراق يعرف أن عدي صدام حسين عربيد مغتصب نساء، شارب خمر، لاعب قمار، سارق من كل الشركات الكبرى جزء من أرباحهم، مجنون بحبه للسلاح، طائش، متهور. كل هذه الصفات السيئة يعرفها القاسي والداني. وبدأ أبي يطلب يد إحدى البنات، ووقع الاختيار على ابنة صديقه الصدوق عزة الدوري، وطبعا عزة نائب رئيس الدولة وكل أخبار القذرة عنده بالصوت والصورة.
ومع ذلك أرغم ابنته على الخطوبة منعا لغضب صدام حسين. وكانت فتاة طيبة وأنا لم أتقبلها، ولم تستمر الخطوبة كثيرا، وبعدها مباشرة قام عز الدوري بزواج ابنته حتى لا أعود مرة ثانية إليها. وقع الاختيار على ابنة عمي برزان الأخ غير الشقيق لأبي، وتزوجتها ولم أكن أميل إليها أو إلى غيرها، فأنا ليل نهار واقع في وحل اللذات والنساء والخمور، لا يهمني الزواج من قريب أو بعيد. وبعد فترة طلبت من أم الزواج من غير زوجتي، ووافقت أمي لأنها كانت تحبني ولا ترفض لي أي طلب، ولكنها طلبت مني أن تظل ابنة عمي على ذمتي بجانب الزوجة الجديدة، ووافقت، وأنجبت من زوجتي الجديدة ابنة حسن عبد المجيد أحد رجالات أبي صدام. زاد السقوط في وحل الملذات، فالكل يخاف مني، الكل يحاول أن ينال رضائي. الخوف مني ومن أبي جعل الكل راضخين للأوامر، وأنا بصراحة أعترف أمام كل العالم أنه لا يوجد شيء حرام أو خطأ لم أرتكبه، كل الأخطاء ارتكبتها. لو كان أبي صدام أعطاني من وقته القليل وعلمني الحلال والحرام، أظن حالي كان سوف يكون أفضل مما صار. أصبحت مكروها ومنبوذا، الكل يتمنى موتي، الكل يتمنى قتلي واغتيالي، وبالفعل دبرت 7 محاولات لاغتيالي، واحدة منهم أصابتني ب17 طلق ناري، ولكني شفيت، وبدلا من أحمد الله على ذلك رجعت تاني لسابق عهدي في مستنقع الرذيل. وعندما هربت أنا وأخي الأصغر قصي إلى سوريا، ومنها حاولنا دخول تركيا ولكننا لم نستطع، ورجعنا إلى العراق، وكانت الأوضاع أكثر من سيئة. انهارت كل الأنظمة، سقطت بغداد لأنها كانت معتمدة على أهل الثقة وليس أهل الخبرة والدراسة. فمثلا أخي قصي كان رئيس الحرس الجمهوري، وهو لم يحصل على أي دراسة عسكرية بدينار عراقي واحد، وبالتالي ذهب الحرس الجمهوري العراقي إلى غير رجعة. المهم، هربت أنا وأخي واختبأنا في منزل واحد من أعز أصدقائنا من عشيرتنا في بغداد، ومن أكثر الناس ثقة، خاصة بعد ما سمعنا أن الأمريكان وضعوا مكافأة مالية تصل إلى 25 مليون دولار لمن يدل علينا، وهو مبلغ خيالي لأي مواطن عراقي. وقمنا بتخزين الأسلحة والأطعمة في داخل هذا المنزل، وكان معنا أحد الأبناء وحال الشخصي من أجل أني مصاب من عملية الاغتيال الأخيرة التي أثرت علي. وفجأة سمعنا أصوات باللغة العربية واللغة الإنجليزية تأمرنا بالخروج من البيت المختبئين فيه. معنى ذلك أن أبو نوف الذي من عشيرتنا باعنا إلى الأمريكان وحصل على المكافأة. وبصراحة لم أتعجب، أنا عمري ما كان عندي من ضمن مساعديني واحد أثق فيه، الكل ينفذ الأوامر خوفا من بطشي وليس ثقة أو حبا. ولأول مرة أشعر بالخوف، والنظرة التي كنت أشاهدها في عيون من كنت أقوم بقتلهم الآن في عيني، حب الحياة والخوف من الموت. ظللنا 6 ساعات نحارب ضد الأمريكان، هدموا البيت فوق رؤوسنا وتحطمت عظامنا وأجسادنا. آخر ما أحب أن أقوله: علموا أولادكم معنى الحلال والحرام، علموهم الدين، علموا أولادكم قيمة الحب والصداقة، علموا أولادكم الشرف والأخلاق العالية والوفاء، حتى لا يكونوا مثلي أو مثل أخي قصي. ادعوا لي بالرحمة.